لاني انا اريد التاريخ هو اللي يحكم حتى لو صدر حكم على ضدك، القاضي وعلى كل واحد. اذا صدر الحكم ضدك تقول انشره. يا رجال انا اذا صدر الحكم ضدي يغير الواقع شيء، انا ما انحشت، انا رجال مقاتل غصب عني، ورجال ربعي اللي معاي كلهم يشهدون لي. بس الكتب هاي موجود لها موضوع، وكتب الاسواق الكويتيه مو ممنوعه اصلا، توقفت حتى مكتبات المدارس موجوده كتب، مو كتب بعد سريه. انا نقلتكم ما هو موجود كتب، ان كان فيها من المؤرخين اللي يكتبوها، وكان فيها باطل انا المؤرخ اللي يكتبوها، بس انت مؤمن فيها. مؤمن فيها ايمان كامل، لان كل كتب التاريخ تناقلت، كتب التاريخ المعتمده تناقلت هذه. طيب هالحكي هذا يعني يبعث كلامك اللي تقوله عن فتوحات اهل الكويت وكيف تحول الخليج العربي اللي شكبره الى بحيره كويتيه، حقيقه ابو علي يبعث في روح اهل الكويت. انا اكلمك عن نفسي، يبعث في نفسي روح النصر والشموخ والعزه. ليش اكو معارضين لهكذا طرح؟ وقتنا هذا الله يكفينا الشر، ما في جميل في البلد. وقتنا هذا ما ينبغي ان يكون هناك جمال في البلد، ما ينبغي ان يرى المواطن جمال بلده، ما ينبغي ان يرى المواطن جمال مستقبله، ما ينبغي ان يرى المواطن الجوانب الجيده. الان في المجتمع هذا اللي يسب بلده هو الطيب، اللي يسب نفسه هو الطيب، اللي يسب يعني اهله هو الطيب. فهذا الوقت وقت غريب علينا. شنو سويت؟ انا يا اهل الكويت ضابط بالجيش الكويتي، يوم المعركة أديت الواجب المطلوب مني وفقا لأنظمة الجيش وقراراته. لما الله عز وجل كتب علينا الجلاء ورحنا للسعودية ما وقفت أنا وربعي، مو بروحي، ترى أتكلم عني أنا وربعي اللي معاي. أنا وربعي اللي معاي لما رحنا للسعودية ما استسلمنا للواقع، رجعنا للكويت مرة ثانية، طلعنا الدبابات الكويتية المتعطلة في ميدان المعركة إلى 16 يوم الغزو، إلى يوم 16/8. أنا وربعي زين، انا وربعي اللي معاي، الشباب اللي معاي اللي قاعد يكذبون بطولاتهم. طيب وبعد طلعت يا خالد من رحيه، طلعت من ام الروس، طلعت من ام الشثاثين، عسكريا. اخوي ناصر يعني ايضا وجهت لك السهام عسكريا، حجي ما لهم درب علي، ما ذكرت حادثه واحده الا ذكرت قلت لكم شهود فلان وفلان وفلان وفلان. يعني اللي خطفوا التفاؤل بالمجتمع كانوا اقوياء جدا. مجرد ما اعطيت المجتمع يعني التفاؤل التاريخي، انا رايت العجوز والشايب والبنت والولد والطالب والضابط والعامل والمتقاعد، كل الناس تنتعش فيها الانا الوطني. هذه قضيه اساسيه، هذه قضيه اساسيه. ويعني امام نمو الانا الوطني داخل المواطن الكويتي، صار الاصوات اللي كانت اول اي واحد يبي يصير له خوش رجال يصير ناصر دويله، الان اصبحوا اقزام صار واقزام امام عمق التاريخ، امام هيبه الوطن. رجع الروح الوطنيه عند شبابنا. احنا نحتاج هذه الثقافه. وعلي انا لا اخفيك سرا ولا اكتمك خبرا، انت بالحكي اللي قلته بعثت فيني وفي اهل الكويت، بعثت فينا روح النصر وروح العزه وروح الشموخ. يهمونك يعني ردة فعل الناس الطيبة معاي أعطتني يعني دافع قوي جدا إني أصمد وأكون أكثر وضوح وأكثر صراحة، مهما كانت هذه الصراحة تجيب لي مثل هتلر الحين مساحة هذا هتلر واحد يطنز، لكن ليش جيت؟ لأن في وضوح وفي صراحة. لازم يتعود المجتمع على الوضوح وعلى الصراحة. يا أخوان كفاية كذب، بطلنا يا أخي، كفاية خيال، كفاية أحلام ليس لها أصل. عيشوا واقعكم جميل. كذب اللي يقولكم احنا من أتعس إلى أتعس. عيشوا واقعكم، احنا في حالة طيبة، في حالة زينة، نبني مجتمعنا بالأمل، مو بالتحطيم، مو بتخوين بعضنا بعض، مو بكره بعضنا بعض. ثقافة الكره يجب أن تقف الكويتيين. طيب إن شاء الله توقف. بس يعني رغم أنك أنت ما جاوبت على السؤال بشكل مباشر، كلامك طيب لكن ما هو جواب على السؤال. خلني انتقل إلى خلني أقول لك خالد، شنو تأثير الكلام؟ أيوة هذا كان السؤال. هذا خالد، أنا ما سويت جريمة
فيما يتعلق بتاريخي العسكري. كيفكم سياسيا ما تقبلوني، لا تقبلوني سياسيا، بس ترى أنا مقتنع بالمنهج السياسي. نعم. لا أحد يعتقد إني متحسب على المنهج. خلي الحين السياسة. نعم. لكن عسكريا نعم. أنا شنو سويت عشان الناس تكرهني بالطريقة هذه اللي تسمعهم أنت وتشوفهم يكتبون بأسماء حريم، واحد يكتب اسم هندي، واحد يكتب ما أدري بس داري اكتب اسمك يا أخي واطلع برز راسك. أنا ما اشتكيت ولا على أي إنسان، بس واحد اللي اشتكيت عليه اللي طلع وكذب علي وهو يعرف إنه كذب، بس واحد اشتكيت عليه. مسجات يعني بصراحة قاعد تأثر عليك نفسيا؟ الآن قلبت الآية